اهلا بكم في قناة خوكم البنينه، قناة الكميات الصغيرة. بعد ما درت لكم شباح الصفراء في الفيديو الاخير، 7 حبات فقط بال gobelet، كما وعدتكم نديروا اليوم la sauce نتاعها والطبق هذا التقليدي الرائع. صلوا على النبي. بسم الله. هنا في طنجره درت 20 غرام تاع زبدة، ملعقة اكل ماشي معمره، مع ملعقة زيت نباتي. درت طريفات تاع لحم الغنمي صغار فقط، و un petit oignon، حبه صغيرة تاع البصل هكذا، مع عود قرفه، نص عود parce que الكمية صغيرة. هنا نقلي كلش مليح مليح 15 دقيقه، وندير شوية الملح لهذاك اللحم فقط. كاين اللي يدير le safran، الشعير هذاك تاع الشعره، عفوا، تاع le safran نوعية جيدة، كاين اللي يدير القرنفل، كاين اللي يدير فلفل أبيض، كل واحد وطريقته وذوق نتاعو. هنا إذا واش درت؟ قليت حفنة تاع اللوز أبيض، شوية زبدة تحمر باش نزين به الطبق نتاعي. بعد ما تقلى 15 دقيقة نمرق بحوالي 400 غرام ولا مليلتر تاع ماء يكون سخون مليح. نغطي على la cocotte-minute نتاعي، طيب اللحم نتاعي و la sauce تنقص. هنا عاودت المقطع فقط تاع هذاك اللوز. درت une petite noisette de beurre ولا الزيت الا تحبوه، moi je préfère le beurre، و حمرت هذاك اللوز نتاعي تشرب هذاك الذوق تاع الزبده. la sauce هذيك اللي rétrécie وطاب اللحم نحيتو ونصفيه. صفيتو هكذا ومن بعد صفيتو بهذا le tissu هذا، اشتيتي القماش نحريرش، والله ما على بالي كيفاش اسمه بالعربية صراحه. خليو لي تعليق وقولي واسمه بالعربيه. اشتيت نحريرش، قماش حريرش، ولا ما على باليش، باش نصفيه وتجي la sauce تاعكم صافية عندكم كامل. الله يبارك، هذا اكيد في الدار. نعاود نصفيه هنا كيما راكم تلاحظوا، نردو la cocotte وناخذ هنا pour faire la sauce نتاعي. خذيت tant pour tant السكر، ندير 160 غرام، gobelet ونص. عندي هذيك شباح الصفرا 7 حبات وزنتها 160 غرام، et le double de la sauce، 360 غرام تاع la sauce ولا 340 غرام تاع la sauce هذيك. كاين اللي يدير ماء و la sauce والسكر tant pour tant، ويزيد الماء parce que la sauce تنقص كي يدير كمية كبيره. ودرت ملعقة تاع عسل حر، هذا اختياري، الا ما عندكمش ما ديروش. كاين اللي يدير jusqu'à un gobelet ولا كاس تاع عسل حر كي تكون كمية كبيره. هاي ليك اذا شباح الصفرا اللي درتها معاكم، 7 حبات فقط. هذيك la sauce اللي rétrécie دخلها طياب، ما تجيش بزاف ثقيلة كيما العسل وما تجيش مايها كيما la sauce عادي. نرمي هذاك اللحم ياخذ البنه تاع هذيك la sauce، ونحط في الاخير حبيبات 7 فقط شباح الصفراء. والله غير عندي ما شفت التعاليق، الله يبارك، في تيك توك، وهذيك la vidéo طلعت لي، الله يبارك، بتعاليقكم même السلبيه. واش نقول لكم؟ حطوا انتم كل واحد وهذا واش ما نعرف، انا نعطيكم الوصفة بكل مصداقيه، اللي شاف خطأت في حاجة ي me corrige، وهذا ما كان. انا الهدف نتاعي هو انك سيدتي اللي ما تعرف تتعلم. هذيك la sauce اذا تجيكم خاثره بعد ما تبرد شويه، زينتها بهذاك اللوز. والله غير c'est joli، en petite، بكمية قليله، en petite quantité، وناجح 100%. ان شاء الله تعجبكم وتجربوه بكمية قليله. اللي ما تعرفش تتعلم، ماشي عيب. كما نقول لكم دائما، قناة تاعي مختصة بالكميات القليلة كما تعرفوني. إلا غلطت في حاجة نقول أصحاب قسنطينة، مع كل احتراماتي لهم، لهذا الطبق الرائع، vous me corrigez، وهذا ما كان. حنا تاني رانا نتعلموا منكم، وهذه هي. ما تنسونيش ب j'aime وتعليق. الله ينوركم والله يحفظكم. شكرا على تعليقكم الرائعة، وإلى اللقاء.